ابتسامة تملأ الوجه وحزن يملأ النفس. الاكتئاب. معكم مروة مصلحي ودوراوي تي في. اختصر المحلل النفسي كارل إبراهام الاكتئاب في كونه فشل في إرضاء الإنسان لنفسه أو من حوله، وعرفه ساندور رادو على أنه صرخة بحث عن الحب، وهذا شبيه لتعريف المحلل فينيكل أن المكتئب إنسان مدمن للحب. أما بيبرينغ فرأى أن الاكتئاب عجز عن تحقيق احتياجات الإنسان مثل الحاجة للأمان أو القوة أو الحب، أو مجرد الحاجة للأخذ والعطاء، واجتمع الكل في وصف الاكتئاب على أنه فقدان للروح والشعور بالفراغ. وقديما ربطت الحضارة اليونانية الاكتئاب بالكسل أكثر من الحزن، عندما رأوا الإنسان يمر بحالات من الكآبة تليها حالات من الانتعاش دون أي سبب واضح. وفسر الإغريق الاكتئاب تفسير خرافي بوجود مادة سوداء داخل مخ الإنسان تسيطر على أفكاره وذكرياته وسلوكه، وأن مصدر هذه المادة هي خطيئة تناول الفاكهة المحرمة، فكان العقاب شعور مفرط بالخوف واليأس والكره والحرمان والفقد وغير ذلك. أما في بدايات القرن الثامن عشر فتم تفسير الاكتئاب أنه اختلال في الدورة الدموية، وهذا الاختلال يؤدي لخلل في كهرباء المخ وبالتالي خلل في المزاج بشكل عام. وبدأ الربط بين الاكتئاب والأعراض الجسدية بشكل أكبر في القرن التاسع عشر، حيث أرجعوا سبب الاكتئاب لسوء التغذية، وظل الأمر هكذا حتى اقترح العالم بول موبس نظرية تقسم الاكتئاب لاضطراب باطني لسبب وراثي، واضطراب خارجي لسبب بيئي، والتفاعل مع الأحداث والمواقف اليومية. وبدأت التصنيفات تتطور مع القرن العشرين لاكتئاب أحادي واكتئاب ثنائي، أو اكتئاب حاد واكتئاب خفيف، أو اكتئاب هوسي واكتئاب غير هوسي. هذه المصطلحات هي المعروفة الآن باسم النوبة الهوسية والنوبة الاكتئابية والاضطراب ثنائي القطب. ومع ظهور فرويد ومدرسة التحليل النفسي الكلاسيكية بدأ التشبيه بين الاكتئاب وحالة الحداد، وملاحظة العلاقة بينهم في أكثر من عرض، مثل الميل للانعزال والحزن واللامبالاة والشعور بالكراهية والعداء. لكن تميز الاكتئاب عن الحداد بقدرته الرهيبة على التقليل من تقدير الذات والثقة بالنفس وانعدام الشعور بالأهمية والقيمة. ولكن إن نظرنا لحالة الحداد نصل لوصف تقريبي للاكتئاب، فعندما يمر الإنسان بحالة حداد يمر أيضا بمشاعر مختلطة وغامضة، لأن غياب أي شخص عزيز عن الحياة فجأة يولد بنا رغبة ملحة في عودته، وعندما لا يعود نشعر بقلق وعجز عن السيطرة على أحداث الحياة، وفي النهاية يتحول هذا العجز لغضب يتبلور في شعور باللوم والعتاب. المشكلة أن هذا الغضب والعتاب لا يكون موجه لمصدر محدد، فيحتار العقل: هل السبب في الغضب هو الشخص الغائب، أم واقع الغياب نفسه، أم الناس؟ وفي النهاية يستقر مؤشر الغضب على النفس، حيث يغضب الإنسان من نفسه أنه أحب شخص غاب. وكنتيجة يدخل في حالة حداد من 5 مراحل: أولها الصدمة من الحدث، وثانيها مرحلة الاعتراف بالواقع والحزن عليه، ومع المرحلة الثالثة يخف الحزن ويبدأ الشفاء في المرحلة الرابعة، ويعود الإنسان للحالة الطبيعية في المرحلة الخامسة. علاقة كل ما سبق بالاكتئاب أنه عندما يقف الإنسان عند المرحلة الثانية يتحول الحزن لحالة مزمنة من اليأس تفتح الباب لأنواع مختلفة من اضطرابات الانفعالات، وهنا تحدث المشكلة. والاكتئاب أحيانا نوع من أساليب التكيف مع الخسارة، طريقة دفاع من اللاوعي بالهروب والانسحاب والتعود على توقع الأسوأ، حيث يتوهم الإنسان أنه بالفعل ضعيف، لأنه إن ظن أنه يستطيع تحمل الموقف غالبا سيتأذى أكثر. فنموذج تفكير المكتئب يركز عادة على تشويه الماضي والحاضر والمستقبل، والسبب أن اللاوعي يلجأ لحيلة للتعامل مع مشاعر الحزن من خلال تكوين أحداث وهمية في شكل ذكريات عامة وسلبية وبلا تفاصيل لتبرر هذا الحزن. وعلى العكس يقاوم اللاوعي أي ذكريات مبهجة ليحافظ على الصورة المشوهة التي يحملها عن نفسه، أي أن العقل يختار ما يناسبه فقط أثناء الاكتئاب بما يناسب المزاج العام، حيث يتكون هذا المزاج من حزن وتشاؤم وعزلة ولا مبالاة واضطراب نوم وشهية ووزن وعجز عن الاستقرار أو الاستمتاع بأي شيء.
حيث يلجأ المكتئب عادة لأسلوب التهوين والتهويل في التفكير، التهوين من أي شيء جيد والتهويل من كل شيء سيء. لذلك يتأثر المكتئب بضغوطات الحياة بسهولة، لأنه يميل عادة لسوء الظن في تفسير أي موقف يمر به. وقال بيبرينج عن الاكتئاب أنه نتيجة حتمية لصراع قوي داخل الأنا بسبب الفجوة بين أهداف الشخص وقدرته على الوصول إليها، وغالبا تكون هذه الأهداف متعلقة بالشعور بالحب والتقدير. وقارن المحلل النفسي رادو المكتئب بالطفل الصغير المعتمد على رضا والديه ليشعر بثقة وتقدير تجاه نفسه، وعندما يتحول هذا الشعور لهدف صعب الوصول إليه أو التعبير عنه يزيد الاكتئاب، خاصة إن تم تربية الطفل في بيئة مليئة باللوم والنقد، لأن النقد يزيد من مثالية أي شخص فترتفع التوقعات ويصعب الوصول للهدف. وبين أوصاف الاكتئاب المختلفة، عندما نصفه أنه حزن تحول لحالة مرضية، نكون وصلنا لأدق وصف للاكتئاب.